بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم كراتا بطاطا بالدجاج على طريقتي. اول حاجة نديروها، ندير بصل، ندير الدجاج عليه شوية زيت وشوية زبدة ونقليو مليح مليح حتى يطمر لي هذاك البصل والدجاج هذاك. بعد نزيد معاه شوية تاع توابل الدجاج، شوية فلفل كحل والكركم وشوية ملح، ونزيد نقلي كملة التقليه تاعي. ومن راني نسخن في الماء، كي يسخن الماء نفرغو عليه مرق كما تشوفوا. بعد نزيد الحمص، بعد نزيد نص حبه تاع طماطيش تكون صغيرة باش تعطيني برك le goût. بلا ما ننسى مكعب الجومبو دجاج. نغلق على الكوكوطه تاعي كي طيب لي بهذه الطريقة، تبقى لي la sauce قليله. نقبض الدجاج هذا كنفتو، ندير معاه قليل بطاطا مقبله من شكل مكعبات، نفرغها فيها، نزيد الدجاج مفتت، نزيد معاهم البيض، نخلطهم بالطريقة اللي راكم تشوفوا فيها، نزيد عليهم الفرماج، نخلط مليح. بعد نجيب ال moule يدخل ال four، ندهنو بالزبده، نفرغ فيه الكراتان تاعي، ندخلها لل four طيب. هذه هي.